سنة وانت طيب. ومع ان انا ما بقتش شاطرة قوي في الـ في الـ في التعبير عن طريق الكلام، يمكن انا بقيت شاطرة اكتر في الحضن، يعني من خلال الحضن عارف القلوب تتلامس يا جماعة. الحضن ده مهم فشخ. ما علينا، يعني انا كنت اتمنى اكون جنبك وحضنك في اليوم ده في عيد ميلادك النهاردة. كل سنة وانت طيب. انا مكرر، بس احنا خليني دايما افكرك واقول لك انك من اقرب الناس ليا في حياتي. يمكن انا ما وصلتش لدرجه ديت من القرب مع حد غير عدد قليل قوي من الناس. انت من الناس ديت، الناس اللي انا انبسطت فعلا بمعرفتهم. اتمنى ان الحياه تصلحك في السنين الجايه بعد كم الاسوء اللي احنا شفناها من اللي حوالينا في مصر، من البلد. انا فاهمة ان العالم يكون قاسي، بس اعتقد وجود ناس لطيفة وخفيفة على القلب حوالينا اعتقد هتفرق نوعا ما. فأتمنى لك حياة سعيدة يا حبيبي، وتكون سنة ألطف.